السلام عليكم التلاميذ الأولى إعدادي. عندنا اليوم حصة تكون مبرمجة تمارين في المعادلات ليزيكوسيون. دونك عندنا غادي نبداو على بركة الله بالتمرين الأول إكزرسيس نيميرو 1. عندنا لا كيستيون سي ريزودغ لي زيكواسيون سيفونت، دونك حل المعادلات التالية. غنبداو ب لا بروميير إيكواسيون اللي هي إكس بلس 7 إيكال 2. دونك هنا كما كتشوفوا معايا هاد المعادلة بسيطة تري سامبل. دونك عندنا فيها ان نومبر انكوني اللي هو اكس، وعندنا دو نومبر كي سون كوني اللي هما 7 اي 2. هنا غادي نحتفظوا باكس وغادي نديو 7 للطرف الثاني، وغتحول من زائد 7 لموان 7 لناقص 7. دونك عندنا 2 موان 7 ايكال موان 5. دونك اكس ايكال موان 5. دونك اكس يساوي ناقص 5. التقنية هنا بسيطة، احتفظت باكس والعدد زائد 7 ديتو للطرف الثاني ولا ناقص 7. علاش؟ لانه فاش كنحولوا عدد من طرف لطرف كتغير الاشاره ديالو، السين ديالو سو شونج كتبدل. دونك ليكواسيون لا دوزيام ايكواسيون سي موان 3 اكس ايكال 9 ناقص 3 اكس يساوي 9. هذه فيها واحد التقنيه. دونك غنحتفظوا باكس، غتلاحظوا بلي ان العلاقه ما بين ناقص 3 و اكس هي الضرب، عندنا ملتيبليكاسيون هنا. دونك غادي نديو ناقص 3 للطرف الثاني وغادي تحول من الضرب، حنا كنعرفوا بلي ان الضرب كيتحول الى القسمه. دونك غنديرو يساوي 9 باقا في بلاصتها، دونك تبقى 9 ناقص 3 غتولي في الحاله ديال لا ديفيزيون ديال القسمه. دونك ناقص 3 غتقسم، غتكون عندنا 9 على ناقص 3. ناقص 3 كتحول لا دوزيام بارتي وكتحول القسمه من الضرب الى القسمه، وكتحافظ دائما على الاشاره ديالها. ديما فاش كنتقلوا من الضرب للقسمه كيحافظ العدد على السين ديالو، على الاشاره ديالو. دونك هادشي. دونك غنديرو سامبليفيكاسيون. عندنا موجب على سالب ايكال نيجاتيف 9 sur 3 ايكال 3، دونك موان 3. دونك 9 sur موان 3 ايكال موان 3. دونك غنمشيو ليكواسيون نيميرو 3. دونك عندنا إكس زائد 7 على 2 زائد عندنا إكس موان 9 sur 4 إيكال 2x موان 1 2x موان 1 sur 8. هنا هاد ليكواسيون هادي كما كتشوفوا معايا فيها اعداد كسريه، دونك فيها ديفراكسيون. دونك لا تكنيك اللي غادي نستعملو حنايا فاش يكون عندنا ليكواسيون فيها يعني اعداد كسريه، اش كنديرو؟ كنوحدو المقام ديال المعادله كامله. دونك كنديرو لونيفيكاسيون ديال المقامات ديال ليكواسيون كامله. اذا المقام واحد ما بين 2 و 4 و 8 هو باين، هو 8. دونك 2 غنضربوها في 4 باش تعطينا 8. هنا زائد 4 خصنا نضربوها في 2 باش تعطينا 8 يساوي هذه 8 تبقى 8 نضربوها في 1. 8 في 1. دونك إلا ضربنا المقام في 4 الوسط تا هو نضربو في 4. دونك عندنا إكس بلس 7 فوا 2 فوا 4. دونك فوا 4 بلس إكس موان 9 فوا شحال ضربنا المقام ضربنا في 2. دونك فوا 2 حتى البلاصة نضربوها في 2. ثم هنا هذه 2 إكس ناقص 1 غنضربوها في 1 لأن المقام ضربنا غير في 1. دونك شحال يكون عندنا هنا؟ دونك هنا غادي نديرو ديفلوبمون ديال النشر. غنضربو 4 في إكس هي 4 إكس، ثم زائد 4 في 7 اللي هي زائد 28 ها هي sur 8 بلس. دونك 2 فوا إكس إيكال 2x موان 2 fois 9 égale 18 sur 8 égale. هنا ضربنا في 1، دونك يبقى كما هو 2x ناقص 1 على 8. إذا بعد التوحيد ديال المقام، يعني لا دوزيام ايطاب هي اش؟ هي كنتخلصوا من المقام وكنحتفظوا بالبسط بوحدو. دونك غادي نكتبوا 4x زائد 28 زائد 2x ناقص 18 يساوي 2x ناقص 1. إذا تخلصت أنا من المقام. اش غندير دابا؟ غادي نحاول نجمع لي زيكس في واحد لابارتي و لي نومبر كوني
غادي نجمعو في واحد لابارتي، يعني الاعداد اللي فيهم اكس غنجمعو في واحد لابارتي. دونك غنحتفظو بربعة اكس زائد جوج اكس زائد جوج اكس، ثم هاد جوج اكس غنجيبها لهنا غتولي ناقص جوج اكس، لان غيرت الطرف من يعني تغيرات من طرف لطرف، التغيير الاشاره ديالها هي اصلا بوزيتيف ولات هنا نيجاتيف. دونك ايكال موان 1 غتبقى بلاصتها موان 1، موان 18 غتولي هنا بلس 18 اي بلس 28 غتولي هنا موان 28. دونك غنحسبو، دونك اون كالكول 4 اكس زائد جوج اكس، اصلا جوج اكس ناقص جوج اكس عددا متقابلان دو نومبر كي سون اوبوزي، يعني المجموع ديالهم يساوي صفر. غتبقى لنا غير 4 اكس. دونك 4 اكس يساوي ناقص 1 زائد 18 هي 17، 17 ناقص 28 هي دونك 8 3 11، دونك ناقص 11. دونك ناقص 1 زائد 18 هي 17، 17 ناقص 28 هي ناقص 11. هنا هاد الصيغه هادي، هاد الاكسبرسيون هادي بحالها بحال هادي. اش درنا هنا؟ نقلنا العدد من الضرب تحول الى قسمه من طرف لطرف. هنا 4 يتحول لقسمه ايضا، دونك غنحتفظوا باكس غنديو 4 المقام غيولي 4 في المقام، دونك ناقص 11 على 4، دونك موان 11 سور 4. هذه الطريقه ديال الاجابه على هذا النوع ديال المعادلات. دونك غنمسح باش نكمل معادلات اخرين. دونك عندنا معادله اخرى فيها x parenthèse x moins 5 égale x moins 2 au carré. دونك x عامل لي x ناقص 5 يساوي x ناقص 2 الكل أس 2. هنا اش غادي نديرو؟ هنا غنديرو ديفلوبمون يعني النشر. دونك غادي نضربو x في x ناقص x في 5 لي دونك x في 5 يساوي هنا x ناقص 2 الكل أس 2. هنا اش غادي نديرو فيه؟ غادي نديرو فيه دونك الطريقه ديال الديفلوبمون ديال هادي هي x ناقص 2 في x ناقص 2. علاش؟ لان عدد أس 2 هو عدد في نفسه. دونك غادي نضربو هاد القوس في نفسو. اش غيعطينا؟ اصلا x في x هي x كاري موان هنا 5 x في 5 هي 5 x ايكال هنا غادي نديرو x في x هي x أس 2 x في ناقص 2 هي ناقص 2 x، ثم عاوتاني نجي ناقص 2 في x هي ناقص 2 x، ثم ناقص 2 في ناقص 2 سالب في سالب هو موجب، دونك زائد 2 في 2 هي 4. دونك غادي نحول الاعداد اللي فيهم x لواحد الطرف والاعداد اللي ما فيهمش x لواحد الطرف. دونك عندنا x أس 2 غادي نجيب x أس 2 لهاد الطرف هذا غتولي ناقص x أس 2، دونك ناقص 5 x غتبقى هنا هي ناقص 5 x، ناقص 2 x غتولي زائد 2 x جبتها لهاد الطرف، ناقص 2 x ايضا غتولي زائد 2 x. علاش؟ لان شونجات الطرف ديالها يساوي هنا اعداد المعلومه يعني لي نومبر كوني هما عندنا غير 4، دونك غتبقى في الطرف ديالها 4 هي 4. x أس 2 ناقص x أس 2 هي صفر. عندنا ناقص 5 x زائد 2 x، اصلا 2 x زائد 2 x هي 4 x، هنا عندنا 4، دونك ناقص 5 x زائد 4 x، دونك ناقص 5 x زائد 4 x يساوي 4 ناقص 5 زائد 4 هي ناقص 1 x يساوي 4. غنخليو x غنديو ناقص 1 من الضرب للقسمه غيهبط لتحت، دونك 4 على ناقص 1 اللي كتساوي ناقص 4، دونك x يساوي ناقص 4. دونك هذه الطريقه ديال الحل ديال هاد المعادلات. اذا غنعاود الشرح ديالها. الاول هنا عندنا ديفلوبمون يعني النشر، غنضربو x في x ونضربو x في ناقص 5 ها هي، ثم هنا يساوي عندنا عدد أس 2 هو عدد في نفسه ها هو. هنا درت ديفلوبمون ديال بارونتيز في بارونتيز قوس في قوس. هذه باينه علاش؟ لانه فاش يكون عندنا مثلا a زائد b في a ولا في c زائد n اش كتساوي؟ الطريقه ديال النشر ديال هذه
كنضربو ا في سي هي ا سي، كنضربو عاوتاني ا في ان هي زائد ا ان، ثم كنرجعو لبي، بي في سي هي زائد بي سي، ثم زائد بي في ان اللي هي بي ان. اذا كناخدو العدد الاول في القوس الاول كنضربو في هاد الجوج، عاد كنعاود نرجع للعدد الثاني ديال القوس الاول وكنضربو عاوتاني في هاد الجوج. داكشي هو اللي درت هنا. فاش حليتها رجعت تو لي زيكس لواحد لابارتي و لي نومبر كوني، يعني الاعداد المعلومه خليتهم في واحد الطرف. وهنا في هذا المثال هذا ليكزومبل عندنا ان نومبر كوني اللي هو 4، وهنا تخلصت من اكس اس 2 و اكس اس 2 لانهما عددان متقاربين، عندهم نومبر اوبوزي. دونك كنمسح كنمشي للمعادله الاخرى. عندنا 3 اكس ناقص 8 يساوي دونك 3 اكس موان 8 ايكال اكس بلس 2. دونك عندنا 3 اكس غنجيبو اكس لهنا غيولي ناقص اكس يساوي 2 باقا بلاصتها ناقص 8 غتمشي هنا تولي بلس 8، شونجات الاشاره ديالها. 12 زائد 8 هي 20، 3 اكس ناقص اكس هي 2 اكس، غنحتفظ باكس وندير يساوي، غندي 2 الى المقام من الضرب القسمه، دونك 20 على 2 اللي كتساوي 10، دونك اكس ايكال 10. هادي ساهله. دونك اكس ناقص 2 يساوي، وهنا عندنا اكس ناقص 2 يساوي 11. هادي ساهله، غادي نخليو اكس هنا، غادي نديو ناقص 2 للطرف الثاني غتولي زائد 2، اصلا كاين 11 و 11 زائد 2 هي 20، دونك اكس يساوي 20. دونك غنمسح غنمشي ليكزيرسيس نيميرو 2. اكزيرسيس نيميرو 2 عندنا غنبداو اكس زائد 5 يساوي 11، ها هي اكس بلس 5 ايكال 11، دونك اكس ايكال 11، هاد بلس 5 غتولي هنا موان 5 ايكال 6، دونك اكس ايكال 6. ليكواسيون الاخرى هي اكس موان 11 ايكال 1. غنخليو اكس وغادي نديرو يساوي، غنخليو 1 موان 2 غتولي هنا بلس 2، موان 11 غتولي بلس 11، دونك ايكال 2، دونك اكس ايكال 2. دونك ناقص 11 ديتها الطرف الثاني ولات زائد 11، و 11 مع 1 هي 12. دونك ليكواسيون الاخرى هنا عندنا جوج بين قوسين اكس ناقص 1 يساوي 0. هنا غنديرو ديفلوبمون، دونك 2 اكس موان، يعني غنبين لكم كيفاش نشرها. دونك غنديرو جوج في اكس ناقص جوج في 1 يساوي 0، دونك جوج اكس ناقص جوج يساوي 0. دونك جوج اكس يساوي، غنخلي جوج اكس هنا ناقص جوج غنديها هنا غتولي جوج، ها هي تبدلت الاشاره ديالها. غادي نخلي اكس وغندي جوج للطرف الثاني غتحول من الضرب الى قسمه، دونك اللي هي جوج على جوج اللي كتساوي 1، دونك اكس يساوي 1 في هاد الحاله هادي. دونك ليكواسيون اخرى عندنا 3 بين قوسين اكس زائد جوج يساوي 4 اكس. هنا عندنا الديفلوبمون، دونك 3 فوا اكس، هي 3 فوا اكس ثم زائد، دونك بلس 3 فوا 2، 3 فوا 2 ايكال 4 اكس، دونك 3 اكس بلس 6 ايكال 4 اكس. غنخليو 3 اكس هنا، غنجيبو ليها 4 اكس غتولي ناقص 4 اكس يساوي، هاد بلس 6 غتمشي لا دوزيام بارتي غتولي موان 6 ايكال، دونك 3 موان 4 ايكال موان 1 اكس ايكال موان 6. دونك غنخلي هنايا اكس وغادي ندير ناقص 6 ناقص 1 من الضرب غيتحول الى قسمه غيولي
ناقص 6 على ناقص 1 اللي كتساوي 6 لأن سالب على سالب هو موجب، و 6 على 1 هي 6. دونك إكس يساوي 6. دونك غنمسح هنا. دونك المعادلة الأخرى عندنا إكس زائد جوج، إكس زائد جوج بين قوسين، عندنا 1 ناقص إكس يساوي 7. هنا عندنا الديفلوبمون، عندنا النشر. دونك إكس بلس غنضربو جوج في واحد هي جوج، غنديرو ناقص جوج في إكس هي جوج إكس يساوي 7. يساوي 7. غنخلي دونك عندي إكس ها هي، غنجيب حداها ناقص جوج إكس وغندير يساوي، غنخلي 7 بلاصتها. هاد زائد جوج غنديها للطرف الثاني غتولي ناقص جوج. 7 موان 2 إيكال 5. إكس موان 2 إكس، عندنا هنا أصلا إكس يعني 1 إكس، عندنا واحد، دونك واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، دونك موان 1 إكس، دونك إيكال 5. دونك غنخليو إكس، غادي نخليو 5 هنا، ناقص واحد من الضرب يتحول لقسمة غيولي 5 على ناقص واحد كيساوي ناقص 5. دونك إكس يساوي ناقص 5 باش تكون واضحة. دونك إكس يساوي ناقص 5. دونك إكس إيكال موان 5. دونك غنمشيو للمعادلة الأخرى. هنا عندنا 10 إكس يساوي 0. هذه بسيطة جدا، خلي إكس في الطرف، دي 10 الطرف الثاني غتولي 0 على 10 من الضرب إلى قسمة، و 0 على عدد يساوي 0. دونك إكس يساوي 0. دونك إكس إيكال 0. دونك المعادلة الأخرى عندنا 3x